أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على الكتاب ولم يجعل عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا بآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث إنا جعلنا على زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلنا عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. پاک قرآن کی سعادت مسلمان تا پاک قرآن کی سعادت مسلمان تا ستا کتاب حکمونه دی رښتیا محمد دی علی بشر تا ستا لور پیغمبر او رهنما او شي په خپل بچای کې تیاری چې ستا خوښ هغه کیږي خامخا او امر وای رحمتونه ختمیږي اکتفا زکات په دی وینا محترم قاری سارسنا یو جهان مننا چې په خپل غوغ سره زموږ رازونه کړل او زموږ مجلس ته ورکړل